يا ساتر بركة يتمير فنكل إيري ميديا الزوايد أباو مدرسة الشبابيت يا أشوف كورسا بساوة سلام تغطتلتي مربات فنكل إير ميديا إكسترا كمي تمسيو كامبالا يقواندا كابجر كبسيدنا عزو السلام تانا ناباق ميوتاح نلوم عربي شدوشتا سنز بالكو بواناون أقدستن زعباتات قريبا لخو نمكت تالكم بخبري عدم نقول لكم أمنتي امنات مسلمنا انقوع ناب كبر بعال إيد على دحب صحاكم كبلكم يدلي دقيمة سنة مكت تال كبرى تغاداتلتي بتي كدامين ريا قداس زعبامس انفلم لوما أماسيو نمحبراوي مراخبيتات عبلا لكوينو زركب زلو أرستات تولتي كل الأورمو أب كنادان أمريكان زنبرو نابكور برزيدنتي سياسة فوركي تحيفو موزد تبهلا ملأختن دبدابين كوين إزركب إزم تولتي كل الأورمو كور برزيدنتي سياسة فوركي أب مبر 34 عمت علتنات سنة إيرترا أب جسمعو مدرتات نتا أورمو ماتبل سنة حساب زدت تقملاكال أب هزب أورمو أكاتا عيد كوينات ركب مهلوان بوزحات سباتون بزاكال ناحد حدوم كبالعو كم تجمرون إذا كور برزيدنتي سياسة فوركي زل على حسابن زدت تقملكالن حدقنيا بمقانو نهزبو رمقا أب حدقا زؤتي بمباليوم كم زعينت قبر ملسي نكور برزيدنتي سياسة فوركي هبامو زركب جلو أبزت تحيفو زركب جلو دبدابي أقدم بلوم ناب كور برزيدنتي سياسة فوركي قدمي حموش عمتات أب تحفو دبدابيون نهزب أورمو كحجز دامبر نهزب أورمو بعليت فلاليو أبتز قبرو قالسي كي بدلوم تاوعيتات أغريبهم منبارهم أبز دبدابي قليتهم يركب له إزم حجي كم دعينت ملغتات أسفيرهم زركب زلو تولتي كل الأورمو موراتي نابهالتي أب أمريكان كندان زغمتو ناي سرعات بلتقنا مسارحيتاتيهم كور برزيدنتي سياسة فوركي سرعات بلتقنا نهزب أورمو زي وكل كنسو أنصار حزب أورمو بوشت يسرح كم زلون نتا وشت 4 كيلو تعبيت زركب زلو حادقنيا سن حساب سلازك قالعون اتمستير ناب قدام سلازوتنيهم كم زعينت حلفتا جيرلهم قبر ملسك هبو نعزبهم زلنا مرخبتاتنا إثيوبيا نزت وهيبو زركب زلو قبر ملسي زملكت لوما أماسين سفع شفن النهابين زركبات زلوها كم زعينت ملسن قبر ملسن بترقاقام اوانات زوهاب كوينو منغستي إرتران حزب إرتران جن أب كم دعينت من ملاس زت أمد أيكونان كبرى تغاداتلتنا نابتي كالاي نوريا قداس زعبامس نسجر بغطتا مستاز زيرقت هاجر إثيوبيا زت تحزو خينو لومي أبز هاجر عبيت معبالتات تغسيتهم يركب له كاب كتما أديس أبا رحوق أبزيك كونه كبابيتات جنبار حرنت أرمو بزفت أمو مدكعتات سرعتنياتات منغستي كم زتجوين بوزحات كتماتات كالو معلتي أبدعت قطر جنبار حرنت أرمو كم زورغا مرغبتاتنا إثيوبيا زيناتات حيزان يوتالوا بمسرة زوت إزركب زلو حبريتاتات لومي 47 كيلومتر كاب كتما أديس أبا رحيقا أبتركب كتما جنبار حرنت أرمو بزكايدو مدكعتات نتا كتما ملو بملو أبتحت قطر كأتوان كلو لعلي سمان يزقونو سرعتنياتات منغستي أبتحت قيدي بمتاو جنبار حرنوت أرمو جو حجومن شوي مومن يركبو كمجلو حبريتاتات يزرقحلو جنبار حرنوت أرمو إزحجي كيفتو مزركب جلو مت أنا سفح متكعتات شيح جنبار بزبل سيامن وفرنيوم زكايد وزلو كساب حجي أب 35 جنبارات تخايدو بزلو حيال زخنا متكعتات 421 سراويت مكلغال إثيوبيا كوموتن كلو 500 كلتنكا قسلات كم زغبرو جنبار حرنوت أرمو وقعوا مجلسيات زرقيحهم يركب له بتوسخ لومي أبين شانقول قمز زدت بهالبوتا بولن زدت بهالت كتما ملو بملو أبتعت جنبار حرنوت أرمو وريقات ركب كم زلان نبرتنا هيت كتما خا نزدت فلالي عبيت من رقبتاتنا إثيوبيا نعين مسكرنات كم ذهبو لوما أماسيو زيناتات تبتاباتن يوجالو أزي لوم تراي جنبار حرنوت أرمو بزكايدو متكعتات نبزحات عبيتي كتماتات نايت هاجر أبتعت قدتر كأتو كيلوم يركبلو بفلاي كاب كتما أديس أبا 47 كيلومتر رحقة أبتركب كتما زت خايدة متكعتات
ሓያልን ደማውን ከም ዝነበረ ምክልኻል ናይ ኢትዮጵያ ዓበይቲ ጽዕረታት ተሰኪሙ ነታ ከተማ ራሕሪሕዋ ክወፅእ ብምኻሉ ነቶም ኣብኡ ዝነበሩ ምስ ስርዓት ብልጽግና ዝሰርሑ ሰበስልጣናትን ሰራሕተኛታት መንግስትን ኣብ ሓደጋ ከም ዘውደቕዎምን እዞም ናይ ሰራሕተኛታት መንግስቲ ናይቲ ሃገርካ ብግንባር ሓርነት ኦሮሞ ተጨውዮምን ተወሲዶምን ኣብ ትሕቲ ቁፅጥር ኣትዮም ይርከቡ ከም ዘለዉ ስድራ ቤቶም ክሳብ ሕጂ ሓልዋቶም ክፈልጡ ከም ዘይካልዮም ናይ ዓይኒ መሰኻከር ዝሕብሩ ዘለዉ እቲ ብቕዓትን ዓቕምን ኣለዎ ዘመናዊ ቴክኖሎጂና ጦራትን ዓጢቑ ዝተባህለ ምክልኻል ናይ መንግስቲ ኢትዮጵያ ነዚ መስል ለገሰትሉ ኣብዚ ዝሓለፈ 2 መዓልታት ንሰራዊት ምክልኻል ናይቲ ሃገር ፊት ንፊት ክገጥሞ ዝኽእል ተቃዋሚ ሓይሊ ኣብ ውሽጢ ኢትዮጵያ የለን ምስ በለ ድሮ ከይወዓለ ከይሓደረ ትማልን ሎምን ጥራይ ከምዚ ዓይነት ዓበይቲ ክሳራታት ሰራዊት ፌደራል ናይቲ ሃገር ኣጋጢምዎ ይርከብ ኣሎ እዚ ሎሚ ዝተኻየደ መጥቃዕትታት ፍሉይ ዝገብሮኻ ግንባር ሓርነት ኦሮሞ ካብ ገጠራትን በረኻታትን ወፃኢ ለክዕ ከምቲ ፋኖ ዝገብርዎ ናይ ደባይ ኩናት ኣብ ከምዚ ዓይነት ኩነታት ብምእታውዮም ነዘን ዓበይቲ ከተማታት ኣብ ትሕቲ ቁፅጥር ከእትወን ክኢሎም ዝርከብ ዘለዉ ስርዓት ብልጽግና ኣብ ዝለዓለ ጭንቀትን ፍርሕን ሰጢሙ ይርከብ ኣሎ ካብ ኣዲስ ኣበባ 47 ኪሎ ሜትር ርሕቃ ትርከብ ከተማ ኣብ ኢድ ዞም ዕጡቓት ክትወድቕ ክኢላ ማለት መንግስቲ ኢትዮጵያ ክሳብ ክንደይ ኣብታ ሃገር ምቁፅጻር ሲኢኑ ኣብ ሓደጋታት ወዲቑ ይርከብ ከም ዘሎ ካብ ዝዓቢ ምስክርነት የለን ክቡራት ተኸታተልቲ ፈንክል ኤር ሜድያ ኤክስትራ ንሎም ምሸት ኣዳለየ ዝነበርኩ 2 ኣገዳሲ ዜናን ሓበሬታን እዚ ክትከታተሉ ጽናሕኩም ዝመስል ነይሩ ጽባሕ ብካል መደባት ክሳብ ንራኸብ ሰላም ወሰናይ ኣብ ዘለኹሞ ብሩኹም ሸት ደቅሬም يا سيدي بارك يتمير ፈንቅል ኤሪ ميديا سوايد أباو مدرسة الشبابيت يا أشوف كورسا بساوى